السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لقلوبكم وأرواحكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو ملخص كتاب كيف تجذب الناس كالمغناطيس، فن أن تكون نورا ينجذب إليه القلوب. فتابعونا. في عالم تزداد فيه العزلة رغم تداخل الشبكات، ويغدو فيه التواصل سطحيا رغم تعدد وسائله، يبقى السؤال الأعمق الذي يطرحه كل إنسان واع: كيف أكون شخصا ينجذب إليه الناس بصدق، ليس بالتملق ولا بالمظاهر، بل بجاذبية داخلية تنبع من عمق شخصيتي وصفاء نيتي. وهذا بالضبط ما يجيب عنه كتاب كيف تجذب الناس كالمغناطيس، وهو رحلة نفسية وأخلاقية عميقة تأخذ القارئ من مرآة ذاته إلى آفاق العلاقات الإنسانية النبيلة. يقول الكاتب في مقدمة كتابه: الجاذبية ليست سحرا، بل هي فن واع. وغالبا ما يخطئ الناس حين يعتقدون أن الجاذبية هبة فطرية لا تكتسب، أو أنها حكر على الوسيمين والثريين والكتاب المشهورين. لكن في الحقيقة، كما يكشفها لنا الكاتب، أن الجاذبية الحقيقية تبدأ من الداخل، من ثقة هادئة ونية نقية وطريقة في التفاعل مع الآخرين تشعرهم بأنهم مهمون. والمغناطيس كما يوحي العنوان لا يجبر الحديد على الالتصاق به، بل يجذبه بقوة خفية لا ترى، لكن أثرها لا ينكر. يشرح لنا الكاتب في الفصل الأول من الكتاب عن الثقة بالنفس، ويقول أنها هي جذور الجاذبية، فلا يمكن لشجرة أن تمتد أغصانها نحو السماء إن لم تكن جذورها راسخة في الأرض. وكذلك الإنسان لا يمكنه أن يجذب الآخرين ما لم يكن واثقا بقيمته، مرتاحا لوجوده، متصالحا مع ذاته. ويؤكد الكاتب أن الثقة الحقيقية لا تعني الغرور، بل تعني معرفتك بأنك لست مثاليا، لكنك تملك قيمة فريدة، قدرتك على الاعتراف بالأخطاء دون أن ينهار احترامك لذاتك، إيمانك بأنك جدير بالاحترام حتى لو لم يظهره لك الآخرون فورا. ويقدم الكاتب هنا تمارين عملية لتقوية هذه الثقة، مثل كتابة قائمة بالإنجازات الصغيرة التي تفخر بها، أو استبدال الحوار الداخلي السلبي بأفكار مشجعة، والتصرف كأنك واثق حتى يصبح ذلك جزءا من طبيعتك. في الفصل الثاني يتحدث الكاتب عن الطاقة الإيجابية، ويقول أنها لغز الانجذاب الغير المرئي. فهل لاحظت أن هناك أشخاص بمجرد دخولهم الغرفة يشعر الجميع بالارتياح؟ وهذا ليس لأنهم قالوا شيئا طريفا، بل لأن طاقتهم تشع دفئا. فالكتاب يركز على أن الطاقة ليست مفهوما غامضا، بل هي مجموع مشاعرك، نياتك، طريقة تفكيرك. والإنسان السلبي حتى لو كان لبقا يشعر الآخرين بالثقل، أما الإنسان الإيجابي حتى لو كان خجولا فهو يمنحهم شعورا بالخفة والأمان. ويحث الكاتب في هذا الفصل على الابتعاد عن الشكوى المستمرة، وتجنب الأشخاص المستفزين أو المستنزفين عاطفيا، وتنمية عادة البحث عن الجوانب المشرقة في كل موقف، لأن الناس لا يختارون من يقضي معه وقته، بل يختار من يجعله يشعر بالأفضل.
في الفصل الثالث يتحدث الكاتب عن فن الاستماع، وهو أعظم هدية تقدمها لشخص ما. ففي زمن نعلم فيه أنفسنا كيف نتكلم ببراعة، نسينا أن أعظم فن في التواصل هو أن تصمت بذكاء. يقول الكاتب: لا يريد الناس أن تقنعهم، يريدون أن تفهمهم. فالاستماع الحقيقي ليس انتظار دورك للحديث، بل تركيز كامل في عيني المتحدث، وقراءة مشاعره من نبرة صوته وحركات جسده، وطرح أسئلة تظهر اهتمامك لا فضولك. ويشير هنا الكاتب إلى أن الكلمة الطيبة قد تنسى، لكن الشعور بأن أحدا استمع إليك بعمق لا ينسى أبدا. في الفصل الرابع يحدثنا الكاتب عن الأصالة، والتي هي سر الجاذبية التي لا تذبل. فالتمثيل مرهق والتصنع زائل. الناس يكتشفون عاجلا أم آجلا من يرتدي قناعا، ولهذا يشدد الكاتب على أن الجاذبية المستدامة لا تبنى إلا على الأصالة. أن تكون نفسك لا يعني أن تتخلى عن الأدب أو عن التهذيب، بل أن لا تتبنى آراء لا تؤمن بها لمجرد إعجاب الآخرين بها، وأن تعترف بأنك لا تعرف كل شيء، وأن تسمح للآخرين برؤية نقاط ضعفك بصدق معتدل. فالقلب ينجذب إلى الشفافية أكثر مما ينجذب إلى الكمال المصطنع. في الفصل الخامس يتحدث الكاتب عن القوة الخفية للتفاصيل الصغيرة، ويقول أن العلاقات لا تبنى بالخطابات العظيمة، بل باللمسات الصغيرة التي تقول أنا أراك. ويذكرنا هنا بأمثلة بسيطة لكنها عميقة: تذكر اسم شخص بل وتكراره في الحديث، سؤاله لاحقا عن أمر ذكره سابقا، كيف كان امتحان ابنك، أو الاهتمام بيومه لا فقط بمصلحتك منه. فهذه التفاصيل تصنع فرقا هائلا، لأنها تترجم إلى رسالة صامتة: أنت مهتم بما يكفي لأن أحفظك في ذاكرتي وقلبي. في الفصل السادس يتحدث الكاتب عن لغة الجسد، الحوار الصامت الذي لا يكذب. قبل أن تتفوه بكلمة، تكون لغة جسدك قد أخبرت الآخرين بقصتك كاملة. والكتاب يركز على أن ما لا يقال غالبا هو الأقوى. الابتسامة الصادقة تطلق هرمونات السعادة في عقلك وعقل الآخرين. الاتصال البصري يعبر عن الاحترام والاهتمام. وضعية الجسد المنفتحة، الأكتاف مرفوعة، اليدين غير متشابكتين، تشع دفئا وانفتاحا. ويشجع القارئ على مراقبة لغة جسده في المرايا أو تسجيل نفسه في محادثات قصيرة ليكتشف كيف ينظر إليه من الخارج. وفي الختام يقول الكاتب: أن تكون مغناطيسيا وأن تكون نورا. في نهاية رحلته لا يدعو القارئ إلى أن يستخدم الناس أو يستغل تقنيات لجذبهم، بل يدعوهم إلى الارتقاء بذواتهم حتى يصبح وجودهم نافعا وحديثهم مريحا وشخصياتهم ملاذا. فالجاذبية الحقيقية ليست أداة للسيطرة، بل هدية تقدمها للعالم حين تعيش بصدق وتعطي بسخاء وتحترم نفسك والآخرين. ليس المهم كم من الناس حولك، بل كم من القلوب تشعر بالأمان حين تكون أنت بجانبها. كان هذا متابعيني الكرام هو ملخص كتاب كيف تجذب الناس كالمغناطيس. أمل من الله أن تكون قد رقتكم هذا الملخص البسيط الذي قدمته لكم،
أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.